مولد الأكبر هالليلة، مولد الأكبر هالليلة، هالليلة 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 مولد الأكبر هالليلة، هالليلة هالليلة مولد الأكبر هالليلة. وحسين يشوفه من طه وصوفه، وحسين يشوفه من طه وصوفه. مولد الأكبر هالليلة بين الرمش وبين العين اسمه يتلالى، مطبوعة فوق الخدين أجمل إطلالة، من أول أولاد حسين وأول آماله. تبدو ما بين الأنوار شمس الأعياد، تشدو من اسم الكرار لحن الميلادي. مولود حسين قد صار مرآة الهادي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، يسموا عليه باسم الله. لا إله إلا الله، في حضن لحسين محلاها الطفل، نسخة للمختار اطباع وشكل، من طبع لغصان ترجع للأصيل، من طبع لغصان ترجع للأصل. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ميلاده ميلاده بالكون أزهر ميلاده، ذاته معروفة مولد الأكبر هالليلة.